خلص هذا صغير، خلص هذا بيري، خلي من هذا وقف من نادير. طعم الرمان اللي يخبل. باوع باوع، خلي تخاب باوع دبش كبره ما تخلص. هذا جبناه من الامارات دزولنا اياه. باوع بيري سائل جلي اماراتي. صدق ريحه. ريحته طيبة. عليكم بالسائل البيري طعم تقول رمان، طلع فراوله. باوع فراوله، بس انا اشتم عبالك ريحه رمان. غسل حبيبي، غسل النظافة من الايمان مع السائل بيري سائل جلي. بقى شلون يسوي لمعان، شلون يسوي نظافة. غسلت؟ تعال صورني وانا اغسل. يلا يلا منا ترى اكثر منا. هذا بيري الاماراتي واحلى رماش، صنع صالح لمدة 3 سنوات، يعني 3 سنوات ما يخرب، تقدر تغسل بيه. انتاج مصنع واحد الربيع لصناعة المنظفات از ام بيري، يعني مو بيري، بيري. بيري هذا شلون هاي؟ هاري وماري وبيري وسيريري، هاي الهندية من غنت. خليه هنا، وهذا نخلص دبه وتخلي هذا هنا كله هن يغسلون. قرب الشاشة على صوره. غسل ايدينك مع بيري. الله شو الريحة، تقول لي رمان، طلع مو رمان، فراوله. بس بي ريحه رمان قوية. مو رمان يا ابويا، شلون تاهت عليك؟ هم راسمين فراوله، قابل فراوله ويخلون رمان ريحته طيبة. الله، واحد يتريق يتغدى رمضان سحور فطور يغسل ايدينه بالسائل. يا سائل اقطع.